تعتذر ما للهجر منك تبرير. صدك بليا ذنب والله ظليمة، ما فادني منك فوقيت، تجددت كل الجروح القديمة. أصبحنا وأصبحنا كل الله يذكرنا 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 الله ينسك الجنة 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 الله ينسك الجنة. تنام يا احمد؟ طيب تعال اشرب لك حليب وروح. اشرب حليب وروح. ما عندك مشكلة. شرف يشرفني. شرف. تعال يا تعال اشرب حليب وتعال. اللي زار ليلة الجمعة على ولا عز الله الليلة فراقة دروس وعبر. عندك هي؟ تعال خلينا نغنيها. لا بغني غيره، بس هذه أول ما فتحت عليها. أهلا أبو مسفر. يا هلا. يا هلا أبو الأمير. القصيدة اللي قلتها قبل شوي اللي الرجال كذب ما أدري وش أوله بدايته مطلعه. أنا؟ كذب الرجال أو ما أدري الرجال كذب أو ما. اترك اللي بغيت أصد منك. ها؟ قلتها قصيدة. قلتها أنت قبل شوي. اترك اللي بغيت أصد منك. أيوة، مثل ما ينفع بسبع المذاهب. أيوة. وامسك اللي لا زهمته قال عنك أبشر أبشر كل ما تبغيه زاد. لا مو بهذه، هذه صح لسانك بس مو بهذه هي اللي قلتها، اللي قلتها قلت أبياتها كلها طويل. إيه حقت الصنادي. صحيح. إنسانيون بلا حد أنتم قلوب للرحمن، بشر تدفعني طيبتهم نحلق في دفء النظرات. خذت قلبي وش بقى قل لي، أحد حق ابن سعيد يحبه. خذت قلبي وش بقى قل لي قل لي، لا تتقي ما من إيه. صدتك عني غريبة، لا والله إلا عجيبة، هو أنت زعلان؟ لا لا أكيد زعلان. تقسى على اللي يحبك، ما خفت يا زين ربك، تغيب وتبان، لا لا ما عادك تبان. فاجأتني باتصالك يا منيتي، كيف حالك والقلب عتبان؟ لا لا أكيد عتبان. بعنك واخذت ضمك، ترى قديمك جديدك، ما شفت الإحسان، لا لا جزايا الإحسان. ايوه ايوه، طف الغاز ذا. ها؟ طف الغاز ذا. الغاز ذا ما عندنا يطفى، ايش كم؟ لف ابو يمين ابوي انت. طيب دقيقة، بداية من نظرة الرجال وش هي؟ من نظرة لا لا، في قصيدة، في بيتين قبلها. خافي. من نظرة الرجال تعرف خوافي، وش نيته وإذا نوينا نوينا، اللي نوانا بالمكارم نجازي، واللي نوانا بالردى ما علينا. كفسنا فيما جهلنا حراوي، ولا الردي خلا يروح هجينا. سب الردي مدحه ومدح ما نبغي، ما هو بكف وفعولنا لا تزينا، ما هو بكف وفعولنا لا تزينا. واللي يحز القلب ويبذ خافيه، اذا تبلانا الكفو ابتلينا. وشلون يرضينا وشلون نرضيه، اللي زعلنا ويزعل علينا، اللي زعلنا ويزعل علينا. من يقنع بأن الخطأ منه فيه، وإن القدامنا ومنا وفينا، وبالحيل يغلينا وبالحيل نغليه، لو حنا بالفعل ما استوينا، احنا بالفعل، أنا هو كاتبين بالحيل يغلينا وبالحيل نغليه، لو حنا لا لو حن لو حن، هذا خطأ الشطر ذا. لو حنا بالفعول ما استوينا صح؟ لا ايه، بالحيل يغلينا وبالحيل نغليه، لو حنا بفعول، لو حنا بفعالنا، لو حنا بفعل، لا لو حنا، لا ابو مس اصبر، بالحيل يغلينا وبالحيل نغليه، لو حنا، هذا خطأ الشطر ذا، الشطر ذا خطأ صدقا. لو حنا بالفعل، لو حنا بفعل، لو حن بفعل، لو حن بالفعل ما استوينا. مكسور ذا، مكسور مع الضلع. مكتابة رمك الرجال، كتابة ابو سعيد. ابو سعيد سجاه مع الهجوس، طبيعة اللي طبيعة بموت ما جزت عنها، أشكي على الخلاق وارفع له يدي، لكثرة الأفكار يفك منها، وأما الكرم قد فاز ذبحاتم الطاي، حتى الفرس من شان ضيفه طعنها، خلوني أكرم في حياتي وأنا حي، ولا مت ما أدري جثتي من دفنها، خلقت في الدنيا وأنا ما خلقت في الدنيا وأنا ما معي شي، وبروح منها ما معي شي. زينها سجى مع الهجوس طبيعة لي طبيعة بموت ما جزت عنها. مسكين يا اللي تحسب الواجد شوي، والعافية لو تنشري وش ثمنها. يا جاهل الدنيا تراها كما الفي، يا مخبل اللي في حياته ومنها. إن حارت لقامة تروح وتجي، مثل الذلول اللي طويل رسنها. وإن أدبرت خلتك طايح ومرمي، وكم واحد له حاجة ما ضمنها. الله لابد ما نرحل عن المزح والغي، ونسكن بيوت قبلنا من سكنها. النفس مثل الغصن عايش على الرأي، ولولاه كل الناس عافت وطنها. يا الله عسى الحسنات تقضي على الزي، لا قربوا للنفس ذرعت كفنها. الله هذه من قصيدته؟ هذا قصيدته. ناس يقولون سبيعي، ناس والله ما ادري. لا منه اصبر. احب اعطيك شيرته على كيف. لا دي وينهم واخبارهم؟ صعبة. وهي صعبة. وينهم واخبارهم؟ سدبوا من زارهم. بس لو يعطينا محمد السيد صدى او اللي ماسكنا الدعوة. محمد السيد احبك. هذه خذت قلبي وش بقى، قلي قلي لا تتقي ما من تقى، قلي متى وقت اللقاء لاني وصلت المنتهى. تعبت جامل وضعنا والله والله الى متى يا دربنا، دمع مشاريه عنا انا وصلت المنتهى. شرهت ولي في شرهتين يا ليت له عذر سمين، وارتاح من كثر الحنين لاني وصلت المنتهى. يا صاحب الوجه الصبوح عادي عادي. لا يا اخوي خربت انا ما لا اصبر دقيقة، معي صدى كلنا معنا. لا انت معك ما معي. اقول كلنا انا ناقص ولا شيء. قومي ما تحط صدى. ها ولد ايه يا صاحب الوجه الصبوح عادي عادي. لا يا ابوي لا والله عادي والله العظيم عادي عادي. لا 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 صوتك زي ما صوتي. اسمع قول يا صاحب الوجه الصبوح عادي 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 تجي. لا افهمني ثلاث مرات عادي كذا. اسمعني اسمعني يلا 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 اسمع. اذكر الله. لا اله الا الله انا راح فيها. يا صاحب الوجه الصبوح عادي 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 تجي عادي تروح. يلا يا عدي يلا. يا صاحب الوجه الصبوح عادي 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 تجي عادي تروح، مليت انا كثر الجروح حتى وصلت المنتهى. دايم تشكك في غلاك ما تدري ان قلبي معاك، بالله قل لي وش بلاك ترى وصلت المنتهى. ما توقف الدنيا عليك والله والله، حتى لو ان قلبي يبيك غيرك تمناني شريك. انا وصلت المنتهى مصيره يدور الزمان، لا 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 ترجع ومالك ثمان، دام الهوى ما ينضمن. انا وصلت المنتهى. القصيدة تعاني من اللحون. دقيقة، في شيء انا ادور من اليوم. اوراقه طاحت رجال. لا هذا ما هو انا حافظ اللي ما ينحفظ. الله كفو ابوك الطيب. ها احفظ هذه بعد. هذا انت نزلته. احفظ الله يحفظك. نعم بالله. بسم الله عليك يا مسفر، ايش جاك؟ ما انت بسهل يا ولد، اعطاك صدى. ما اعطاني صدى والله، انا زعلان عليه. لا اعطوك والله. ما اسمع صوتي. والله انه اعطاك، بس انك انت ما. والله من نظرة الرجال. بعطيك شيله مبدعة. عندي صدى. يا ولد انت ايش فيك ناقص انت؟ مسفر. انا اسالك انت ناقص. لا بس انا صوتي مو بزين. اصبر دقيقة بس. من نظرة الرجال تعرف. 1 2 3 4 5 6 7. شلها ظني. لا لا دقيقة. اغنيها اقولها معك. ايه اصبر. تعرف عنها؟ جا اللحن. تعرف عنها؟ جا الصدى. تعرف عنها؟ طيب. بسم الله. انت اللي شايف حالك شلها يا صاحي من بالك، تحسب اني بتعنى لك يا حبيبي فضها سيرة. انت ما تستاهل احساسي ولا تستاهل زعل ناسي، كلها طاحت على راسي لين عفت العيش بالديرة، لين عفت العيش بالديرة. انت ما حبيت ملفاتي، انت بس تحب ابياتي، صرت محبوب بمعاناتي. يلا هالسلواني والخيره، يوم كنت المغرم تجيني، ويوم حبيتك تخليني، يا حسايف راحت سنيني، بس ما هو 2000 تكشيره. لا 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 بكنا بكنا يا ولد مسفر، ايش جاك؟ بالله بكنا. الفكر يا انسان لو اطلقته متأملا في قدرة الرحمن، لخضعت إجلالا وتسبيحا له، سبحانه رب عظيم الشان، يعلو ولا يعلى وجل علوه، وصفاته كملت بلا نقصان، سلطانه باق ويبقى ملكه، هذا ويفنى كل ذي سلطان، في كل شيء قد تكامل صنعه، ذا محكم التنزيل خير بيان، قد عم أرجاء الفضاء بآية، انظر ترى ما لا يصفه لساني، هذه السماء تزينت بكواكب، لجمالها رفعت بلا أركان، والريح تجري والسحاب بأمره، يحيي بها ما مات من بلدان، هذا ومن آياته تلك التي حملت بلا رجل ولا بهتان، والكل جند للإله أما ترى، جندا يقضي مضاجع الطغيان. وإذا السماء تشققت من هوله ما وعد الإله بآخر الأزمان والأرض غير الأرض هذا يومها وجبالها نسفت أمام عياني وتفجرت فيها البحار بأمره هذا ووصف الوعد بالقرآن والكل من بعد الممات مردهم نحو الإله الواحد الديان في ذلك اليوم العظيم نفوسنا حشرت وها قد خاب ذي النكران من بعد مبعثهم حساب عادل يا سعد من ثقل على الميزان يا سعدهم وجنان ربي فتحت يتقلبون بأنعم الرحمن قد أفلح الماضون في ركب الهدى وتحرروا من قبضة الشيطان يتفكرون بآي خالقنا التي نطقت وتدعونا إلى الإيمان. مسفر وين؟ ها؟ اقول لك تشيل الشارع هذه تقول لا. تعال تعال. ها وين تبي؟ قرايه وبجي. ها؟ لك لا تروح بجيك. يا ولد وش اللي تروح بجيك؟ والله بروح قريب. ما خويك. كيفك؟ أنت نور الله فجرا جئت بعد العسر يسرا ربنا أعلاك قدرا يا إمام الأنبياء أنت في الوجدان حي أنت للعين. يا ابوي لا يلحق شكا ولا ريب انقض هجوسك وارفع الراس عالي. يا ابوي لا يلحق شك ولا ريب. لا دقيقة نجيب لحن ازين. يا ابوي لا يلحق شك ولا ريب انفض هجوسك وارفع الراس عالي انا شبابك لاغزي راسك الشيب وانا عضيدك لو تجور الليالي. اي والله ابشر يا راعي الطيب بطيب والله لا سدك لو يضيق المجالي امر وتحت امرك تهون المطالب ان خاوت القاني قريب موالي يجيك كل ما خشيت المصاعب لطبة تكفى يا يبهطى بفالي انعاش راسي يا عزيز المجاذيب ليش همك لو يفوق احتمالي ولا يهمك يا كريم المواجب يفداك حالي يا يباه والحلالي ابشر وذيبك يا رفيع الشرف يا ذيب ابشر وذيبك يا رفيع الشرف ذيب يا ابوي دام تشوفني لا تبالي ابشر وذيبك يا رفيع. أبشر وديبك يا رفيع الشرف ديب، يا ابوي دام تشوفني لا تبالي. عشت جو. الله نور الفجر هون أنا بعد العسر. انشد. ها اسمع حسن. على حسب ما مرني ومن تجارب الأولين، وجهة نظر ويجوز فيها الاتفاق. يا رب القاه. يا هجوس.